خابرنا اني والدكتورة هسه، دكتورة التغذيه، دكتورة هبه مال البارحه، تقول لي رنين مدى نلحق، مدى نلحق. ما شاء الله ما شاء الله. يعني اول شيء اني اشكر ثقتكم واشكر محبتكم واشكر هذا، يعني شو تسمى، انه عندكم ثقة بي لدرجة انه اي مكان اروح تبيضون وجهي، اي مكان اروح كلكم ورايا بدون حتى ما تتأكدون، لأن أنتم واثقين بي وذابيها علي. فأني أشكركم وإن شاء الله ما يقصرون وياكم مركز كيفو كل البنات، بس هي سوتكم جروبات وجبات حتى لا يصير اكو load، لأنه ما شاء الله ما شاء الله تقول ما يعني ما تلحق. فحبيباتي إن شاء الله يا رب كلكم تضعفون مثلي ونبلش سوا، وحدة تنصح اللخ، وحدة ترزل اللخ. اكو شغلة البارحة نسيت احكي لكم بيها، نفس مركز كيفو اكو كادر، بما انه هذا الشهر شهر اكتوبر شهر التوعية، انا كلش فرحانة انه اكو هواية سناتر ببغداد فاتحين الفحص for free، وحبيت اذكركم بهذا ال story. مركز الفيحاء اللي هي عيادة الدكتور سيف نبيل فاتحة عيادتها for free الماموجرام من عمر 40 سنة فما فوق. okay، اي وحدة فوق 40 تروح تفحص الفحص المبكر، هذا الشيء جدا جدا ضروري حتى لو انت ما تعانين من اي شيء. هاي رقم واحد. رقم اثنين، مركز كيفو يفحص فحص الثدي المبكر يدوي، يعني انتم هسه حتى اذا رحتوا للمستشفيات الحكومية هم يفحصوكم يدوي، فاللي يعجبها يعني اسم الله اسم الله، بس اللي يشكون اذا اكو يعني فد شيء معين يدزوها السونر او الماموجرام او هاي الامور. فانتم عندكم اكثر من خيار، عندكم اكثر من option، اكو هواي سناتر. يجوز اني همينه يعني قليله ما مو كلش يعني ملاحظه، اكو هواي سناتر مسوين يمكن فحوصات for free، واللي عندها لا تنتظر يعني اي شيء، خلي تروح تفحص مباشره. okay، اللي ما عندها امكانيتها دا انطيك اكثر من خيار، خيارين عندك: سيف نبيل مركز الفيحاء بالحارثيه، كتبي عنه بال search، وعندك مركز كيفو اللي رحت له البارحة يفحصوك يدويا. okay، واني بدوري احب اقول بارك الله كل الدكاترة اللي دي يفحصون for free، خصوصا هذا الشهر اللي هو شهر اكتوبر، يعني اكيد دي يسوون شيء لرب العالمين، لانه يعني كل ما انت تفحصين، كل ما انت تكتشفيه ابكر، كل ما انت راح تشافين اسرع. ويعني حبيبتي، امي، اختي، بعد قلبي، يعني جيراني، اهلي، كل الناس اللي دي يتابعوني، يجوز سبحان الله مرات يكون رب العالمين يدز لنا اشخاص بسببهم احنا يكون عندنا نقطة تحول بحياتنا. فاللي دي يتابعني حتى لو ما عنده أي أعراض ما خسران، بدل ما أنت رايحة للسوق، بدل ما أنت رايحة يم بيت خالتك، يم بيت أختك، بهذا الوقت روحي فحصي فحص مبكر. قلت لكم اكو اكثر من center دا يفحص for free ومن احلى السناتر، مو تقولون center بائس او center مو حلو او لا لا، الفيحاء من الطبولة يرد الروح، ريحته ونظافته والناس والبنات الموجودين، وكيفو همينه البنات البارحة صورتهم وشفتوا ال center ايش قد يفتح النفس. روحي فحصي، لا تنتظرين اي شيء، روحي فحصي. okay، لا تقولون ما قالت. انا راح اظل بهذا الشهر اذكركم، راح اظل ازن.